شو بدهم منك؟ بدهم اياني اسلمك. فكروا انك انت اللي قتلت الجندي. في عندنا مشكلة كبيرة. في بيناتنا خاين. مين اللي بالكتائب اللي عرف عن العملية؟ كل واحد فينا مشتبه فيه. ممكن يكون هو، ممكن انت، ممكن امجد، ممكن انا. يا زلمة كيف ممكن يكون واحد منا؟ جاسوس واحد بخردق الدنيا. كيف اتفقت معهم؟ كيف بدك تعطيهم المعلومات؟ اعطوني رقم، لما بعرف وين انت بالضبط بتصل عليهم. شو رايكم نخدعهم؟ نعمل لهم كمين؟ لساتنا بنحكي في بيناتنا خاين. مش رح نعمل اي اشي قبل ما نمسك الخاين.